احكي، شو تقول حبيبتي زيزي؟ هدوء هدوء. يلا تفضلي. يلا. مع الأسف كنا بوضع كلش فقر، بس نشرحنا بالترف صرنا بوضع كلش غني واحنا فقر مع الأسف. الله. كانت الغيرة ويا النفس يتناغم وياها الشرف. معقولة ذبحوهم سوا ودفنوهم هنا بالنجف؟ مع الأسف كان الحرامي يبتلي لو باق مرة وانعرف، سووا حصانة بس إلو ما يهمه لو أمره انكشف. مع الأسف النفط صار لنا غضب، نتمنى لو جف ونشف، يا ريت ما عندنا نفط قد النفط دمنا نزف. الله الله، بعد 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 بعد، كملي كملي، بعد بعد بعد. رايك بالسياسي وشنو رايك بي يا نائب؟ جلبت لك السعاده لو جبت لك المصايب؟ كنت تحكين بصراحه انت يا اغلى الحبايب. انت ناخب ليس نائب، دمرت وضع العراق، ومجلس النواب عندكم مجلس رخابة ونفاق. كل شي ما قدمتوا انتم، بالنهب عندكم سباق، بالنهب عندكم سباق. انا نائب برلماني، احكي وياي بادب. هو بس مليار اخذت، لا تحسبين النهب. المهم تشبع كتلتي حتى لو جاع الشعب. من النهب صرنا بتقشف، حتى ما ظل احتياطي. ملتهي بالكشخة، انت رباطي لايق ويا قاطي، وابنكم ودي بلندن وانا لمن بالقواطي. وفرت لك الامان والنظافه والوظيفه، وينضرب بها المثال عندنا بغداد النظيفه، والبطاقه اشكال بيها، لكن انت اللي عنيفه طفله. طفلة وبأمر الورود والأمر قدامي توي، مثلي اني ما تجد يكون للمرجوحة سلوى. شلون يقبلها أميرك عالدرب تزرع العبوة؟ شلون يقبلها أميرك عالدرب؟ رجل دين انا وسياسي، وبالقتل عنداني فتوى، وطبعي ما ازرع ورود، لازم ازرع لك عبوه حتى تبقين الضعيفه وابقى انا وحزبي اقوى. أنا بأمر الورد وجروحي تدي، ولا مرني الفرح فد يوم لحظة. سواج من الدمع صفرا بخدي، ومن قلب الحزن ماخذ لعظة. يتيمة برلمان وكل شي ما عندي، وضع مو وضع أطفال روضة. ملاعيب الدول للطفل تهدي، وعراق الخير بس عبوات أرضه. مع التقدير والحب للبعض عندي، أهديها لبعضهم هذه الوضع من.